باش تعرف. باش تعرف راه عندي كلشي كيتصاور، كيجوني كلشي في الخاص. لا لا. يعني كاع هاد الناس كيطلعوا معايا راه كيصوروا لي وكيصيفطوا لي. داكشي ماشي، داكشي ماشي ديال وجه الناس الفقيه، حنايا بغينا. لا، ماشي كنقصدك انت، انا كنقصد العموم، فهمتي؟ عموم الناس اللي كيطلعوا معنا خصهم يعرفوا هاد القضيه، حيت بنات الناس ماشي لعبه. كاينه كاينه سي. هاد السيدة راه طالعه بغات الزواج، ما طالباش شي حاجة ديال الحرام، وانت انت طلبتي الزواج، اذا بقاو في هذاك النطاق. فهمتي؟ بقاو في هذاك النطاق، الا حزنا عليه غادي تكون هضره اخرى. دابا انت باغيها في المعقول، انا كنعاود نقولها لك. اه، باغيها في المعقول، الا زعما غادي تقبلي ديري كسميتو الحجاب، ياك؟ انا اصلا داكشي اللي بغيت ندير. اه صافي، هذا باغي السي الفقيه، علاش لا؟ ما بغينا شي بنت الاصل وصافي، ما بغيناش شي حاجة زعما اللي غادي نديروا واحد التصويت، راه كنديروا ديما التصويت ديال الجمهور. غنشوفوا هاد التصويت ديالكم كي غيطلع، غنشوفوا هاد الحريره عندكم كي غتطلع مع هاد الجمهور. يلا قولوا لي واش الناس هادو عجبوكم ولا ما عجبوكم. يلا صوتوا في الابتسامه، اللي عجبو هاد ال couple يصوت في الابتسامه، اللي ما عجبوش يبكي. انا نشوف شكون يضحك. يا ربي السلامه، يا ربي السلامه، يا ربي السلامه، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، الله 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 الله، شحال من واحد ضحك. الله يسلمك. كلشي الحمد لله مقبولين السي الفقيه. لا لا لا، مقبولين، تبارك الله عليكم، لا ما شاء الله عليكم. انا كنت مخلوع، قلت واقيلا راه غادي، لكن تبارك الله عليكم ما شاء الله، نقزتوها نقزتوها. لا ملي كتنقزوها بالتصويت صافي راكم غادي ان شاء الله بخير وعلى خير. الحمد لله، داكشي اللي بغينا. الله يسر لكم الامور والله يوفقكم. امين يا ربي، شكرا لك الفقيه. الله. قول لي هذه العلاقة هذه شحال غتبقاو تعارفوا، واحد العام ولا عامين ولا شحال؟ لا، ما كاملاش السي الفقيه، واحد بوينو واحد شويه، الا تفاهمنا على داكشي اللي بغات صافي نديرو داكشي ديال الحلال. ان شاء الله يكون. دابا انا قلت لك عام حيت هذا العام ما كايناش، انت شحال باغي تعارف؟ نهضر معاها ونشوف كيفاش على حسب قرايتها هي الاول، تشوف كيفاش واش تسالي ولا ما بغاتش تسالي وكذا وهذه صافي. انا ما عنديش مشكل، انا واجد. ياك؟ انا واجد السي الفقيه، واه. والديك انت فين كاينين في المغرب؟ كاينين في المغرب، كاينين في الناظور. الناظور، انت ريفي؟ ريفي السي الفقيه، واه. الريافه الله يعمرها دار معقولين. معقول السي الفقيه، معقول، ما كاينش. هادشي اللي كاين. الله يسر لك الله يحشمنا ان شاء الله. امين يا ربي، شكرا لك. ونحن على التواصل باش ما كانت تعلمونا ان شاء الله باش حنا نفرحوا معكم. ان شاء الله السي الفقيه، ان شاء الله. الله يسر لكم الامور. يا ربي. الله يعاونك. السلام. على سير تبع تبع. يلا اللي بغى يدير النداء ديالو يصيفط لي ال guest، اللي بغى يدير النداء ديالو يصيفط لي ال guest. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. Excuse me. ما نلعبش، ما نلعبش. شو؟ اخرج لي، ما نلعبش انا هادشي هذا. Machst du Kass? ما نهضرش، ما نهضرش هادشي كتهضري انت. Siehst du nicht? ما نعرفش هادشي اللي كتقولي انت. آسفة آسفة. Er sagt, dass er das nicht spielt. ها؟ أنا آسفة آسفة. اش كتقولي؟ آسفة آسفة. اسفه، تهضري بالعربية؟ إيه عربية. هكاك، الله يسر لك الامور، الله يسر لك. طلعوا شي نداء اخر، بسم الله بسم الله بسم الله، نشوفوا شي نداء اخر. يلا اللي بغى يدير نداء يصيفط لي ال guest. اللي بغى يدير النداء ديالو يصيفط لي ال guest. بسم الله، نشوفوا هذا ال guest هذا. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. نشوفوا هذا ال guest هذا اش واقع فيه. ما عندكش connexion اختي، ما كتبانيش مزيان. كتقطعي. درجة. مرحبا. مرحبا اختي عليك. Ça Ça va لاباس عليك؟ ما شاء الله، الله يصلح، الله يصلح. امورك مزيان؟ وين وين، يلا فايقه من النعاس. خير ان شاء الله خير. حيدي حيدي هذاك الفلتر الله يرضي عليك. واخا بوحدو تسنى، زرقاء زرقاء. لا بخير. وليدي كترعد. لا لا، بشوية عليك، بشوية عليك، بخير. هاني مزيان. الله يكبر بك اختي، بارك الله فيك. عايش مزيان، كلشي بخير. الله يجازيك بخير، بارك الله فيك. ولولو حالتي كي باغا ديري النداء ديالك اختي ولا؟ واخا مرحبا. اسمك الله. احلام. احلام، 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 شحال في عمرك؟ كملت 26. 26. عمرك تزوجتي؟ مزوجة ومطلقة، عندي جوج وليدات. يدي كترعد بوحدها والله. علاش اختي، علاش؟ ما عرفت. لا اله الله، بشوية عليك اختي. ها. 20 عام، في ساكنة احلام؟ في المغرب، في قنيطرة. بالحق ما عايشاش في المغرب. فين عايشه؟ في البحرين. هنا بحر فيهم، الاول ولا الثاني؟ لا، البحرين ما عرفتش شحال فيها. اش كديري تما؟ Oui، تلفات ليا الهضرة. انا كندير chef cuisine. مزيان، اش كطيبي تما، مغربي ولا؟ لا، مغربي، ضروري مغربي. مزيان، مع من عايشه تما؟ عايشة بوحدي. بان لا مع وليدك؟ والله في داري بوحدي، لا، وليداتي في المغرب. هاكا، ودابا هاد السيد اللي بغيتي تزوجي به، شحال بغيتي يكون في عمره؟ من 30 حتى ل 38. من 30 حتى 38، حتى 38. عندك شي مواصفات اختي؟ عندك شي شروط؟ عندك شي داك؟ عندك شي؟ صراحة يكون ولد الناس وكيخاف على والديه باش يخاف على بنت الناس اللي تكون معاه. الله يسر لك الامور. وما عندك بعدا ما مبليه بدا شي حاجه، بدا تكون شي مبليه، شي كارو ولا شي شيشة ولا؟ وين رفقي، انا دابا كنترعد، اش ندير؟ لا لا، واخا. معنا احلام، 26 سنه، قنيطريه، ساكنة في البحرين دابا حاليا، بغات شي ولد الناس من 30 عام حتى 38 عام، من 30 عام حتى 38 عام. شوفوا هذا السيد هذا بان ليا راجل معقول، بان ليا راجل معقول، بان ليا راجل معقول، ولكن ما عندوش، عنده zéro abonné. والله لا طلعتي ما عرفتك. ما تديرش، انا راه يلا فايقه من النعاس. نعم؟ يلا فايقه من النعاس، شي حالتي كي دايرة. ماشي مشكل، ماشي مشكل. تشوفوا شي اخ هنايا بغى يطلع. مرحبا، مرحبا خويا اللي مهتم بالاخت احلام، 26 سنه، بغات شي ولد الناس من 30 ل 38 عام. اللي مهتم باحلام يكتب لي، انا نطلعو. يلا نشوفوا التعليقات. نشوفوا التعليقات السي، نشوفوا التعليقات. طلع اخويا. كي دايرة الدنيا تما في البحرين؟ كاين شي صاد؟ وهي صراحة الحين شوية، ولكن ديما الحرارة. دايما الحراره، الله يوفقكم يا ربي. آمين يا رب، الله حاليا يسلمك. خدامه في شي مطعم ولا شنو؟ Resto hôtel. مزيان، الله يسر لكم الامور. آمين يا رب. السلام عليكم. ديك الصداع اخويا. اللي مهتم بالاخت احلام يكتب لي، انا نطلعو. يكون في عمره من 30 عام 38 عام. شوفوا هذا السيد هذا قال لي انا زيد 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 زيد. طلع اخويا. شوفوا هذا السيد هذا، زيد زيد زيد. مرحبا خويا. السلام عليكم سي فخير. بخير.